نبدأ ملخص فيلم أمريكان كارنيج في واحدة من مطاعم البرجر المشهورة في أمريكا، واللي بيظهر فيه كل فريق المطعم متناغمين مع بعض ومبسوطين، بس بيبان بعدها شوية سلوك عدواني بين اللاجئين المكسيكان والأمريكيين. وده بيبان لما واحد من الأمريكان حب يعمل أوردر من المطعم المكسيكي، بيجي بعدها الجي بي واللي كان عامل في المطعم ومن أصول مكسيكية أخته ليلي، واللي بيبلغوا إنها اتقبلت في جامعة كولومبيا. وطبعا جي بي كان متضايق إن أخته هتبعد عنه فترة كبيرة، وده بسبب المسافة الكبيرة اللي هتبقى بينهم وبين بعض. ولما بيرجع جي بي البيت وبيقابل أخته ليلي، بيقول لها إنه مبسوط إن أخيرا واحدة في العيلة هتبقى من المتفوقين، وكمان هتقدر تروح كلية النخبة. بيقرروا بعدها هما الاتنين إنهم ياخدوا سيلفي ويبعتوهم لأمهم. فعلا أول لما بتبدأ ليلي تجهز موبايلها عشان ياخدوا سيلفي، بيتفاجئ جي بي إن أخته عاملة وشم جديد ورا ودانها، واللي كان على شكل فراشة صغيرة. وبيروحوا بعدها الحفلة اللي كانوا عاملينها بمناسبة الجامعة الجديدة، وفي وسط أصدقائها كلهم بتظهر أمها وبتقول لها إنها سعيدة إنها راحت الكلية دي. بس فجأة بيتكسر باب البيت، بيدخل عليهم بشكل غريب حكومة الهجرة، وكمان بيبدأوا إنهم يقبضوا على كل اللي موجودين. وبيبدأ ينتشر الخبر في كل برامج التوك شو إن حاكم الولاية هاربر فين نزل قرار جديد إنهم يقبضوا على كل المهاجرين الغير شرعيين في الولاية، وكمان بيقبضوا على أولادهم حتى لو كانوا مولودين في أمريكا. ابتدوا فعلا يرحلوهم كلهم في حجز فيدرالي. ولما بيكون جي بي موجود في الحجز لوحده، بيشوف أخته ليلي من بعيد وهما بيجهزوها عشان تترحل، ولما بيحاول ينده عليها مش بترد عليه. وبيقدر بعدها جي بي إنه يعرف إن الحاكم هاربر فين عايز يرحل كل المهاجرين قبل يوم انتخابه، وطبعا من ضمنهم أمه لأنها مكسيكية الأصل. وبيعرف الأخبار دي عن طريق المحامية بتاعته، وبتقول له إنهم ممكن يقدموا دعوة قضائية ضد هاربر فين إنهم يرجعوا والدته مرة تانية للمكسيك، خصوصا إن هو وأخته مولودين في أمريكا ومعاهم الجنسية الأمريكية. وطبعا جي بي مش هيقدر يعمل كده لأنه مش عارف مكان أخته. تبدأ المحامية تقول له إن في حل تاني، وهي إنه هيشارك في مشروع التساهل والتفهم لخدمة المسنين الأمريكيين، ولو تم البرنامج بشكل نهائي المدعي العام هيسقط من عليه كل التهم. وطبعا ما كانش قدام جي بي حاجة غير إنه يقدم في البرنامج. بيبدأ بعدها يعمل مقابلات هو وكل المشتركين في البرنامج عشان يقدروا يقبلوهم في البرنامج التطوعي الجديد. وبيتلقوا بعدها شوية تعليمات من الشرطي اللي هيبقى مسؤول عنهم، وبيقول لهم إنهم ركبوا في رجليهم جهاز إنذار هيقدر يوريهم مكانهم في أي وقت، وكمان لو ما كانوش في الأوضة بتاعتهم خلال ميعاد الحظ يبدأ الجهاز إنه يعمل صوت وهيكون قدامهم 5 دقايق عشان يرجعوا للأوضة. وبعد لما بيجهزوا كلهم بيبتدوا يترحلوا على دار المسنين، وأول لما بيوصلوا بينزلوا كلهم من الأتوبيس، وأول لما بيدخلوا الدار بيقابلوا إيدي والمسؤول عن المشروع كله، وكمان هيبقى المسؤول عنهم في الشهور الثلاثة الجاية. بيقول لهم بعدها إنه هيسلمهم لمشرفين العمليات وهما سينسيا وجيمس، وبيفهمهم وقتها إن الخدمة اللي هيعملوها في دار الرعاية دي مفيدة ليهم ولبلدهم. وبياخدهم بعدها المشرفين سينسيا وجيمس لأوضهم الجديدة اللي هيقعدوا فيها، بينبهوهم إنهم لازم يبقوا فيها قبل وقت الحظر، ويعرفوهم بعدها على المكان وبيوريهم حمامات السباحة اللي بتكون ميتها مية سخنة واللي بتعالج المسنين اللي موجودين في المكان، وبينبههم إن مفيش أي حد منهم يستخدمها. وبيبدأ بعدها جي بي يتعرف على زمايله اللي معاه، واللي منهم بيج ماك واللي كان بيحب الستات الكبيرة، وكمان ميكا اللي كانت من الأرجنتين، وصديقه كريس اللي كان مهتم جدا بالنظافة مش بيحب يلمس أي حاجة غريبة عنه، وكمان صديقته كاميلا. وعشان كده بيصمم كريس إن ما ياكلش من الأكل اللي بيقدمه لهم، وده لأنه متأكد إن فيه سموم بنسبة كبيرة. وبيديهم بعدها اليونيفورم التاني مناسب للدار، وبيبدأوا بعدها أول يوم شغل مع المسنين، وهي إنهم يحاولوا يسلوهم بأي طريقة هم عايزينها، سواء إنهم يقروا لهم كتاب أو يسمعوهم قصة هم عايزينها. ولما بيبدأ جي بي يقرأ كتاب معين لواحدة من المسنين اللي موجودين هناك، بتبدأ تقوله بشكل مفاجئ إن كلهم هيموتوا هنا، وكمان بتبدأ إنها تعيط وهي بتقوله الكلام ده. بس بسرعة بتيجي واحدة من المشرفين وبتديها حقنة مخدرة. ولما بيجي وقت الغداء بيستمر كريس على رأيه وإنه مش عايز ياكل ولا يشرب، وكمان بيقول لهم إنهم بيراقبوهم طول الوقت، وبيقول لهم خلاص قرر إنه يهرب من المكان. وأول لما بيشوفوا الضابط بروس وهو بيهرب بيجي وبيكهربه، وبيبدأ كمان إنه يسحبه هو وزميله. ولما بيجي الليل بيقلق جي بي من نومه وبيتحرك بعدها للحمام، وده اللي بيخلي الجهاز اللي في رجليه يتحول للون الأحمر لأنه بعد عن الأوضة بتاعته. بس لما بيرجع لأوضته بيلاقي واحدة عجوزة شكلها غريب بتقول كلام غريب، وكمان بتبدأ إنها تهجم عليه. بس بسرعة بيجوا المشرفين وبيدوها حقنة مخدرة. وفي تاني يوم الصبح بيقابلهم المسؤول ايدي، بيعتذر لهم عن اللي حصل لجي بي، بس طبعا هم ما بيهتموش بكلامه. وبيبدأ بيج ماك يسألهم هم ودوا كريس فين، وبياخدهم بعدها ايدي وبيوديهم الجناح بي. الجناح ده مختص بكل المسنين المصابين بالزهايمر واللي خرجت منه المسنة اللي تعرضت لجي بي. وبيبدأ بعدها جي بي يحاول يساعدهم، يدوله وقتها واحد مسن على كرسي، بس بيتفاجئ وقتها جي بي انهم رابطين ايديه في الكرسي. لما بيسأل جيمس هم عاملين ليه كده، بيرد عليه لانه ده بمصلحته، لانه بيحاول يعض طول الوقت.
بس ساعتها بيتضايق جي بي من تصرف جيمس مع المسنين لانه بيتعامل معاهم باستهتار، ولما بينبهه ما بيهتمش جيمس بكلامه وبيقول له انه حطه في قائمته للمكروهين. لما بيرجعوا يفك المريض عشان يحطوه على السرير بيهجم عجوز تاني على ايد جي بي وبيعضها، وساعتها بيقع على الارض وبيغمى عليه. ولما بيفوق بيلاقي ايديه مربوطه وبيتفاجئ باخته ليلي قدامه، بس فجأة بيكتشف ان ده كله كان حلم، وبيلاقي ان اللي موجودة جنبه هي ميكا وهي اللي ساعدته. بتقول له وقتها انها بتفضل انها تقضي طول الوقت معاه، وده لان معظم اللي موجودين هنا بيعاملوا مسنين على هيئة انهم قطيع مش بشر. وفي تاني يوم بيرجعوا مرة تانية يسألوا عن صديقهم كريس اللي اختفى وما يعرفوش راح فين، بس بيفكروا وقتها ان ممكن فعلا يكون نجح انه يهرب. ولما بيسألوا عليه سينسيا بتقول لهم انهم رجعوه مرة تانية للحجز، وده اللي بيحصل لأي حد لو حاول يهرب. بس ساعتها بيقول لهم بيج ماك بعد لما بتمشي انهم اكيد بيكذبوا، وده لانه لقى جهاز الاستنشاق بتاعه وهو طبعا استحالة يمشي من غيره. في الليل بيروح بيج ماك لأوضة واحد من المسنين ومعاه واحدة عجوزة على كرسي، بس بيبدأ الشخص ده انه يطلع اصوات غريبة، وكمان بتبدأ صوابعه انها تتحول وتتكسر بشكل غريب في الوقت اللي بيحاول فيه بيج ماك يشغل لهم التلفزيون. ولما بيحاول بعدها بيج ماك يقرب منه عشان يشوف نفسه بيلاقيه ما بيتنفس، بس فجأة بيبدأ الشخص ده انه يقوم وانه كمان يقع على الارض وتتغير ملامح جسمه بشكل غريب، وبيبدأ انه يقوم ويمشي على ايديه ورجليه، وبيحاول ساعتها انه يقرب من بيج ماك ويهجم عليه. وطبعا العجوزة اللي معاه بتكون مصدومة من اللي بتشوفه وبتبدأ تصرخ. وفي تاني يوم بيجمعهم ايدي وبيقول لهم انه مش عارف ايه اللي حصل وان ده تصرف غريب فعلا يعمله قبل ما يموت. بياخد بعدها ايدي جي بي وبيعرفوا على البومة فيرجل. يحاول وقتها يصفي الخلاف بين جي بي وجيمس ويقول لهم انهم لازم يحضنوا بعض عشان يتأكد انهم اتصالحوا. بس جي بي بينتهز الفرصة وبياخد المفاتيح بتاعة الحزام اللي في رجله من جيبه، واول لما بيجي الليل بيفتحوا وبيشيلوا من رجله. وبيروح بعدها لأوضة كاميلا وبيفك الحزام اللي موجود على رجليها، وكمان بيروح لأوضة ميكا بس هي الوحيدة اللي بترضى انها تروح معاه حمام السباحة وكمان انهم ينزلوا فيه. وفي تاني يوم لما بيصحى من النوم بيلاقي نايم جنبه واحدة عجوزة. ساعتها بينصدم جي بي وبيقع على السرير، بس بتدخل ميكا بعدها وبتاخدها لأوضتها. ولما بينزل جي بي بيروح يتكلم مع واحدة من المسنين واللي اسمها غريتا، واللي كان دايما حاسس بإحساس غريب ناحيتها، خصوصا لما بيشوف اللعبة الورق اللي في ايديها، ودي لانها نفس اللعبة الورق اللي كانت دايما اخته ليلي بتعملها. ولما بيسألها ان كانت تعرفها ولا لا بتمد ايديه وبتمسكه. ساعتها بيجي المشرفين بسرعة وبياخدوها وبيقولوا انهم هينقلوها للقسم بي بتاع الزهايمر. ولما بيرجع جي بي يتجمع هما واصحابه مرة تانية بيقولوا له انهم مش فاكرين اي حاجة من ساعة لما كانوا رايحين حمام السباحة. ساعتها بيلاحظ علامة موجودة في رقبة كاميلا، العلامة دي شبه الحقنة المخدرة اللي دايما بيدوها لهم، ده اللي بيخليهم يشكوا ان في حاجات غريبة كتير بتحصل هنا. لما بيجي الليل بيحاول جي بي انه يوصل للمكان اللي موجودة فيه غريتا، واول لما بيوصل لها بيلاقيها نايمة، بس بيتفاجئ ان ورا ودنها نفس الفراشة اللي كانت عند ليلي اخته. بس ساعتها بيدخل عليه جيمس وبيضربه. وفي تاني يوم بيستغرب اصحابه ان جي بي مش موجود معاهم، بس بتقول لهم ميكا انهم خدوه للمطبخ. في نفس الوقت بيتغير الغدا بتاعهم لسندوتشات برجر اللي بتكون شهية جدا وحابينها. بس وقتها كاميلا بتقول لهم انهم بيكذبوا علينا في حكاية زميلنا كريس، اكيد كمان بيكذبوا في اختفاء جي بي. بس ساعتها بيج ماك بيقول لهم انه عنده فكرة، وبياخد بعدها كاميلا وميكا بيجهزوا نفسهم عشان يدخلوا أوضة المدير. وبيقول بيج ماك لكاميلا انها تفضل واقفة بره عشان تراقب المكان. واول لما جيمس بيخرج من المكتب يدخل بيج ماك وميكا بيحاولوا يدوروا على اي ورق ليه علاقة بجي بي وصديقهم كريس. بيقدروا يوصلوا لورقة فيها مخطط غريب بيشبه الآلة، وكمان بيشوفوا ملف مكتوب عليه الاختبار موجود فيه صورة كريس. بس وقتها بيسمعوا صوت جيمس وهو موجود بره، وبسرعة بيستخبوا في المكتب من غير ما يشوفهم. وفي نفس الوقت بيفوق جي بي وبيلاقي نفسه مربوط في كرسي في معمل، بس الغريب انه نص وشه بيكون عجز. وبننتقل بعدها لواحد من المسنين اللي بيحاول يعتدي على المشرفين ويقتلهم، بس بيمنعه الضابط بروس. ولما بيكون جي بي في المعمل بياخد باله من الباسورد بتاع باب المعمل، وكمان بيقدر انه يفك ايديه. ويظهر بعدها ايدي هو بيقابل رئيس الولاية هاربر فين، والاتنين بيكونوا موجودين في واحد من محلات البرجر، ويقول له وقتها ان المنتج بتاعهم بيتباع بشكل كويس، وبيقول له كمان ان اللحمة اللي بياكلوها طعمها زي طعم اللحمة العادية. وفي نفس الوقت بيحاول جي بي انه يهرب من المعمل، واول لما بيوصل للباب يبدأ يفتكر كلام ايدي عن البومة فيرجل وانها هي رمز التحرر. اول لما بيكتب الباسورد باسم فيرجل فعلا بيتفتح الباب، بس للأسف بيكتشف بعدها
بعدها جيمس غياب جي بي بيبدأ يبلغ ساعتها بهروبه، وكمان ايدي بيقول لهاربر فين انه بيحط مهدئات لكل الاولاد اللي عنده في الدار، وكمان بيخلطها بشوية هرمونات واللي بتخلي جسمهم طري بنسبة اكتر من 20%. بيبدأ بعدها يحكي له عن الآلة اللي عنده وطريقة عملها، وبنكتشف ساعتها انهم بيستخدموا لحم البشر اللي موجود عندهم عشان ينتجوا منه لحم برجر يوصل للمستهلك بشكل نهائي. بيقابل بعدها جي بي ميكا، واول لما بيدخل عليهم جيمس بتخونه ميكا لانها معاهم وبتديله حقنه مهدئه. ولما بيفوق جي بي لتاني مره يلاقي نفسه موجود قدام ايدي اللي بيقوله انه مش لازم يخاف ويخليه هادي، لان وقتها جسمه هيفرز الادرينالين وده هيكون السبب ان عضلات جسمه تنشف، وبالشكل ده هيأثر على اللحم. وبيفاجئه وبيقوله ان المحاميه بتاعته كانت عارفه وهي اللي جابته هنا، لان المغتربين اللي زيه مش محقهم انهم يعيشوا وانهم موجودين بس عشان يخدموهم. ولما بيكون كاملة في اوضتها بتلاقي مفتاح نازل من السقف، واللي كان من زميلها بيج ماك اللي قدر يهرب عشان تفك الحزام اللي في رجليه. بيوصل بعدها للمشروع مجموعة جديدة من الأفراد، وبتقدر بعدها كاملة توصل لقاعة الطعام، بتقدر تكتشف فعلا انهم كانوا بيراقبوهم طول الوقت. بيبدأ بعدها جي بي يسأل ميكا عن أخته ليلي، بتقوله انها لسه عايشة. ابتدوا كمان انهم يدوها الادوية اللي بتحفز نوبات الصرع والعنف الشديد، وبعدها بيضيفوا الهرمون اللي بيحول العضل للحم. وللأسف في نفس الوقت بيقدروا انهم يقبضوا على كاملة، وبتقوله ان كل الحاجات اللي بياخدوها دي بتضعف جسمه وعظامه وبتخليه يحس بالخمول طول الوقت. والهرمونات دي كلها هي اللي بتسبب الشيخوخة المبكرة، رغم انهم ما كانوش عارفين تأثيرها النهائي، بس لقوها انها تغطية مثالية لكل اللي بيعملوه، لان الطبيعي ان مفيش اي حد هيدور ورا المسنين. واخر حاجة بتحصل ان الجسم بيدمر نفسه قبل ما يتوقف عن العمل، وساعتها بيعرفوا ان الجسم خلاص جاهز للعملية. بنلاحظ بعدها ان كاملة هي كمان اتغير وشها، واول لما بيقابلها جي بي بيقول لها انهم لازم يهربوا. ولما بيجي الليل بيروح لاخته ليلي وبيبدا يفكرها بنفسه والذكريات اللي ما بينهم، وفعلا لما بيحكي لها بتبدا انها تفتكره. ولما بيدخل عليهم المشرفين عشان يديهم الهرمونات بيكونوا وقتها كلهم مجهزين خطه انهم يهجموا عليهم. في نفس الوقت بيحاول جي بي انه يهرب وبيمنعه بروس، وكمان بيكون ماك لسه في فتحات التهويه وبيحاول يهرب، لغاية لما بيقدر ينزل عند جي بي وبينجح ان ينقذه من الضابط بروس. وفي نفس الوقت بتدور معركة بين المسنين والمشرفين، بينجح جي بي ان ياخد اخته كاملة ويهربوا، وبيقود وقتها كل المسنين البيج ماج اللي بيقدر ياخدهم كلهم بره الدار، واللي بتتخض واحدة منهم اول لما بتشوفهم كلهم واقفين قدام العربية. في نفس الوقت بيقدر جي بي انه يوصل لزميله كريس اللي كان بعيد عنهم، بس فجأة بيظهر ايدي وبيحاول انه يخنق جي بي وبيضربه بحديدة على دماغه فبيغمى عليه. بيشيله بعدها وبيحطه على الآلة اللي بتقطع اللحم، بس اول لما بيوصل للسكاكين بتنقذه كاملة وبتضرب ايدي على دماغه. بس للأسف بيصحى مرة تانية وبتبدأ نوبات الهلع انها تيجي لزميلهم كريس. بيقدر بعدها انه يخرج من القفص، وبيبدأ وقتها انه يتغير شكله وبيتحرك بسرعة بالشكل ده لإيدي، وكمان بيقتله. وبياخدوه بعدها وبيحطوه على مكنة اللحم لغاية لما بيتحول للحمة مفرومة، وكمان شكل تاني من اللحمة وهو البرجر. وبيقدروا بعدها هما التلاتة انهم يخرجوا برا المكان، وبيوصل بيج ماك ليهم ومعاه كل المسنين، ولما بيحاول يفوقهم بيلاقوه ما بيردوش عليه. بينتشر بعدها في كل الأعلام خطة هاربر واللي قدر انه يهرب قبل ما يمسكوه. في نفس الوقت بيحاول العلماء انهم يوصلوا لطريقة عشان يعكسوا الضرر اللي وصل لكل الشباب، وبيدوا بعدها فرصة عفو لكل المهاجرين اللي كانوا حاجزينهم. وبيرجع بعدها جي بي يضحك لبيج ماك لأنه كان عامل فيه مقلب إنهم ميتين. بس كده يا سيدي، دمتم في أمان الله. كل اللي وصل للآخر انتوا أحلى وأجدع ناس. اعملوا لنا لايك عشان نعرف اللي وصل لآخر الفيديو.